باشا دكتور محمد عامل ايه؟ يا باشا العنب كان عندها جرب الحمد لله 90% من الجرب راح. 90% 90% منه راح، كل اللي عند الإيدين راح. كان معاك فيديوهات قديمة طبعا كنت مصورها لك أنا. كل اللي عند المناخير راح، كل اللي عند الودن راح أهو. 90% منه راح. طبعا كان مستعمل الجاي بي والماي رابط والحقنة اهي والمبيد اهو. كنت بستخدم ده كل يوم ويوم 5 سنتي على لتر مية، 3 لتر مية، وكنت بعمل انا في الكشك طبق مية كبير كده واغطس في الانارب وانضفهم، وبعد كده دايما من ده على طول المية رابط. وكنت برش بقى المكان اللي هم قاعدين فيه العش عندي بالمبيد. الحمد لله خفوا. الأميرة برضه كانت خاسة جدا، لما الجرب راح برضه الحمد لله تخنوا شوية. الحمد لله الجرب راح خالص. معاك برضه فيديوهات قديمة هتشوف برضه، هتقارن انت برضه القديم على الجديد، كله راح الحمد لله. الديل راح، الديل نجف اهو، الرجلين نتفت، الصدر كان فينا جرب، كان كل ده جرب الحمد لله وقع. دي برضه كانت نفس الكلام، دي برضه كانت نفس الكلام برضه اهو. الجرب وقع من هنا اهو، وهو برضه وقع من هنا. بس الحته بسيطه قوي لسه ضايقنا حاجه من ايه اخر حته دي. الجرب برضه من عند الديل وقع اهو، من عند الرجلين وقع، من عند الصدر، من عند الوش، من عند الودن، كل ده وقع.